شوف، هذا منشور تاع صفحة مغربية، واحد في المغرب. شوفوا واش كتب. هذه على المساعدات اللي كانت راح تروح من الجزائر للمغرب. شوفوا التعليقات هنا تاع المغاربة، مش واحد مش زوج، يعني على حسب واش قريت فايت حتى تعبت وانا نهبط. شوف اقرا التعليقات. حقيقة ما عندهاش تفسير. بعض مش راح نجمعوا الشعب المغربي، ولكن هذا نموذج. شوف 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 شوف، ومازال ومازال جل التعليقات، يعني 0.1% باش تلقى تعليق إيجابي. يعني هذه تعليقات حقودة وتعليق إيجابي. ها وكذلك شخص كاتب مرحبا بكم، ولكن شوف البقية. شوف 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 شوف، حقد غير متناهي. أو أيضا سيدة كاتبة شكرا لكم، وراهم يردوا عليها في التعليقات كذلك هذا. بصح شوف، 1% أو 0.5%، البقية ومازال ومازال. حقيقة حيرنا الشعب المغربي، ربي يهدي ما خلق.